السلام عليكم خاوتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. مرحبا بكم في قناتنا اللي تعرض لكم يوميا اسعار العملات الاجنبية، الاورو والدولار مقابل الدينار الجزائري في السوق السوداء، سوق السكوار. قبل ما نبداو على بركة الله، الله يحفظكم j'aime و abonner، دعمكم يهمنا بزاف، بما ان القناة راهي في بدايتها بتطلع ان شاء الله، واي جديد ولا خليوه لكم اللي بيخلينا عفسه ولا في les commentaires. مرحبا بكم خاوتي، هات ودعمكم يهمنا بزاف. ما نطولش عليكم ونبداو على بركة الله. عندنا الدولار الامريكي، سعر البيع دار 2,300,000 ل100 دولار، وسعر الشراء دار 2,280,000 ل100 دولار. عندنا الاورو، سعر البيع دار 2,520,000 ل100 اورو، وسعر الشراء دار 2,490,000 ل100 اورو. عندنا الجنيه الاسترليني، سعر البيع دار 2,960,000 ل100 جنيه، وسعر الشراء دار 2,930,000 ل100 جنيه.